الغرفة راح نزيدوا ننشطوها أكثر ونفعلوها أكثر لصناعة الكمامات والألبسة الواقية من نوع جديد، نظرا لأنه الوضعية الوبائية في تزايد، لذلك الولاية ككل تحتاج إلى غرفة الصناعة التقليدية وتحتاج اليوم للحرفيين باش يزيدوا يوقفوا ويخدموا هذه الكمامات يخيطوهم والألبسة الواقية.